السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، الرجاء الإعجاب وضغط زر مشاركة وسبسكرايب للقناة، الاشتراك في القناة لو سمحتوا. اليوم أعطيكم معلومات صحية مهمة من نيويورك سيتي، من داخل العاصمة التجارية في أمريكا. المعلومات الصحية هذه هامة جدا، معلومات صحية مهمة لأولئك الذين سافروا دوليا مؤخرا. إذا كنت قد سافرت مؤخرا دوليا إلى هذه المناطق المثيرة للقلق وتشعر بالغثيان من الحمى أو السعال وصعوبة في التنفس، فيجب عليك طلب الرعاية الطبية على الفور. اتصل للمام وأخبرهم عن السفر والأعراض. تجنب الاتصال مع الآخرين بالبقاء في المنزل باستثناء طلب الرعاية الطبية. تجنب المزيد من السفر حتى يحل المرض، حتى يوقف المرض. غطي فمك وأنفك بمنديل أو غطيهم وليس بيديك، ليس بيديك، غطيهم بمنديل أو بشيء عازل. عند السعال والعطاس اغسل يديك كثيرا بالصابون والماء الدافئ لمدة 20 ثانية على الأقل. إذا لم يكن متوفرا استخدم المعقم اليدين المعتاد على الكحول والأغراض، كحول أو هاند سانيتايزر. قد يتسبب فيروس كورونا الجديد لعام 2019 في حدوث أعراض تنفسية خفيفة إلى حادة مثل السعال، حمى، مشكلة في التنفس والتهاب الرئة. يعتقد مركز السيطرة على الأمراض في هذا الوقت أن الأعراض قد تظهر في أقل من يومين أو حتى 14 يوما بعد التعرض للفيروس. كيف انتشار فيروس كورونا؟ كان معظم الحالات المبكرة المبلغ عنها على اتصال بمأكولات بحرية وسوق حيواني مباشر، مما يشير إلى وجود مصدر حيواني للفاشية. ومع ذلك فمن المحتمل أن تنتشر معظم الحالات من شخص إلى آخر عن طريق القطرات عند السعال، نظرا إلى أن هذا الفيروس جديد جدا. تواصل السلطات الصحية مراقبة كيفية انتشار هذا الفيروس بعناية. الوقاية على الرغم من عدم وجود لقاح في الوقت الحالي لمنع هذا الفيروس، إلا أن هذه الخطوات البسيطة يمكن أن تساعد في وقف انتشار هذا الفيروس وغيره من الفيروسات التنفسية. اغسل يديك كثيرا بالماء والصابون لمدة 20 ثانية على الأقل. في حالة عدم توفر الصابون والماء استخدم معقم اليدين المعتاد كالكحول. تجنب لمس عينك وأنفك وفمك بيدك غير أو بيدين غير مغسولتان. تجنب الاتصال الوثيق مع الناس الذين يعانون من المرض. ابقي في المنزل عندما تكون مريضا. غط السعال والعطاس بمنديل ثم قم برميه إلى القمامة. قم بتنظيف وتطهير الأشياء والأسطح التي تم لمسها بشكل متكرر. هذه نصيحة من ولاية نيويورك، من سيتي، من صفحة ولاية نيويورك. طبعا الآن بنخليهم بالإنجليزي عشان Important health information for those who have recently traveled internationally. If you recently traveled internationally to these areas of concern and feel sick with fever, cough or trouble breathing, you should seek medical care right away. Call ahead and tell them about your travel and symptoms. Avoid contact with others. Stay home, except for seeking medical care. Avoid further travel until the illness resolves. Cover your mouth and nose with a tissue or your sleeve, not your hands, when coughing or sneezing. Wash hands often with soap and warm water for at least 20 seconds. If unavailable, use an alcohol-based hand sanitizer. Symptoms: the 2019 novel coronavirus may cause mild to severe respiratory symptoms like cough, fever, trouble breathing, and pneumonia. CDC believes at this time that symptoms may appear in as few as 2 days or as long as 14 days after exposure to the virus. How does novel coronavirus spread? Most of the early reported cases had contact with a seafood and live animal market, suggesting an animal source of the outbreak. However, most cases are now likely to be spread from person to person by droplets when coughing. Since this virus is very new, health authorities continue to carefully watch how this virus spreads. Prevention.
While there is currently no vaccine to prevent this virus, these simple steps can help stop the spread of this and other respiratory viruses. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. If soap and water are not available, use an alcohol-based hand sanitizer. Avoid touching your eyes, nose and mouth with unwashed hands. Avoid close contact with people who are sick. Stay home when you are sick. Cover your cough or sneeze with a tissue, then throw the tissue in the trash. Clean and disinfect frequently touched objects and surfaces. وقد أعلنت ولاية نيويورك في هذا اليوم عن حالة الطوارئ في مدينة نيويورك لكي تستعين بالمساعدات الفيدرالية من الحكومة الفيدرالية، ويتم النظر والتصحيح أسعار المعقمات، لأن في تلاعب بالأسعار حق التعقيم والمعقمات بموارد الطبية. And as well, New York City declare emergency alarm around the city because of the medical issue to fight the virus and to get the medical need to the city and to get the help from the federal government. Thank you for listening, and please subscribe and share.